Salut les amis, j'espère que vous allez bien. كما تنساو راكم في فيديو جديد او في درس جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك راه القناه ديالي مزيانه، الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا، تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي تخليني ديما موتيفي، وتندير لكم حوايج اللي غادي يفيدوكم لا محاله في تعلم اللغه الفرنسيه. الدرس ديالو ان شاء الله هو الدرس رقم 3 في السلسله ديال تعلم التواصل بالنسبه للمستوى المتوسط. عجبكم بزاف هاد لي كور انتراكتيف، يعني الدروس التفاعليه. هادشي علاش غادي نستمروا فيهم وغادي نبقاو نعطيكم ان شاء الله معلومات وطرق اللي هي جميله باش تعلم تكومونيكي تو سامبلومون في لي ديفيرونت سيتياسيون دو لا كومونيكاسيون. الوغ كل درس نحاول نعطيكم تندخلوا فيه قواعد ديال اللغه اي اون ميم طون تندخلوا فيه لا كومونيكاسيون، حيت البروبليم اللي عند بزاف ديال الناس فيكم هو التواصل. هادشي علاش نحاول نسهلوا لكم هاد الحاجه باش كلكم تستافدوا ان شاء الله وتتعلموا وما تبقاش عندكم اشكاليه. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو باش ان شاء الله كلشي يستافد. الناس اللي اول مره غادي تشوف هاد لا فيديو هاد الدروس هذه هي دروس تفاعليه، يعني تنعطيك وانت تتجاوب، تنعطيك السؤال وانت تتجاوب ابري تندير التصحيح، وفي الاخر تكتب لي في لي كومونتير شحال من جواب جبتي صحيح، هكا باش نشوفكم واش راه مزيان ولا باقي وفين عندكم الاشكاليه. الحوايج اللي جاوكم صعاب ولا ما فهمتوهمش تقدروا تقولوهم لي حتى هما في لي كومونتير باش نتوما ندير عليهم درس خاص. اتفقنا؟ الوغ نبداو على بركه الله باش ما نطولوش في هاد الكونيكسيون. فوالا اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا الدرس بحال البارح في الدرس رقم 2 شفنا لي برونون كومبليمون دوبجيديال ودرناهم في اسئله ودرناهم في اجوبه هكا باش فهمنا القاعده بواحد لا فاصون اللي هي زوينه وجديده ما كايناش. الوغ هنا ديما خص يكون الابتكار، طرق التعلم خص الانسان ديما يقلب ويكون كرياتيف باش يحاول يعطي واحد اللمسه ولا واحد الاضافه للناس، حيت هذوك الطرق القديمه ما استافدوش منهم بزاف ديال الناس. الوغ ركزوا معايا الله يخليكم. دابا ان شاء الله الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا واحد القاعده ولكن في نفس الوقت غادي ندخلوها في التواصل. ركز معايا، غادي نعطيك سؤال، غادي نعطيك 30 ثانيه وغادي تجاوب عليه. غادي نبداو بالسؤال الاول. اين كنت بالامس؟ الوغ هذا هو السؤال الاول، اين كنت بالامس؟ عندكم 30 ثانيه حاولوا تجاوبوا لي عليه، وقفوا لا فيديو نتوما اللي بغيتو حاولوا تجاوبوا لي عليه باش نديروا التصحيح ديالو. اين كنت بالامس؟ هنا عندي اداه ديال الاستفهام، هنا كنت وهنا بالامس. بالامس راه باينه شنو هي. اين كنت بالامس؟ فوالا عندكم 30 ثانيه كيف قلت لكم باش ديروا التصحيح ديالو. برافو تبارك الله عليكم. الوغ اين شنو هي؟ اين واحد البرونون انتيروغاتيف تنحاولوا نستعملوه باش في الاستفهام، هو او. نحاول نكتب الازرق باش يجيو مختلف في الاسئله الاجوبه. او راه كاينه او وكاينه او. اين كنت هنا لو فيرب اتر. ركز معايا هنا راه هذا لو فيرب اتر حيت الفعل كاينونه لو فيرب اتر في لامبارفي، يعني ما دير ليش شي حاجه اخرى من غير لامبارفي. الا درتي من غير لامبارفي درتي باسي كومبوزي راه خطا. هنا كنت بالامس، يعني هنا عندي واحد المده كنت بالامس. او نقدروا نكتبوها بجوج ديال لي فاصون، او ايتي tu ou bien نقدروا نقولوا où tu étais. اللي كتبتيها صحيح où étais-tu l'inversion de sujet ou bien où tu étais. وبالامس هي hier. فوالا هذا هو السؤال ديالي، où étais-tu hier ou bien où tu étais hier. جوجهم صحاح. نديروا دابا الجواب ديالها. دابا ركزوا معايا، هادشي اللي تنقرا لكم راه خصك تفهم واحد الحاجه، راه هاد الجمل تنهضر لك باش تحفظهم، تنعلمك كيفاش ديرهم وانت غادي تولي تتبدلهم. نقدر نقول لك اين كنت بالامس، اين كنت في الصباح، اتفقنا؟ اين كنت في الاسبوع الماضي، اين كنت في السنه الماضيه، يعني راه تيتبدلوا، اتفقنا؟ يعني هاد الحوايج راه تيتبدل، يعني من جمله واحده تقدر تخرج عشرات الجمل، خصك غير تكون ذكي واحد شويه. اين كنت بالامس؟ كنت عند عمي. كنت عند عمي. الوغ كنت عند عمي. مادام سولك اين كنت خصك تجاوب انت كنت، يعني بطبيعه الحال اين فيرب اتر فاش بطبيعه الحال في لامبارفي. ديما السؤال فاش تسولني في شي زمن خصني نجاوب بهذاك الزمن اللي تسولني فيه، هذه عقلوا لي عليها مزيان الله يعطيكم الصحه. وفاش تسولني اين الجواب خصو ضروري يكون شنو؟ مكان. راه اللي متبع معايا غادي يفهم هاد الحوايج وديجا شرحناهم، يعني غادي نحاولوا نجاوبوا عليه. اين كنت بالامس؟ كنت هو لو فيرب اتر في لامبارفي. جيتي عند هي شي. عمي هنا عمي، يعني هنايا عمي يعني هنا ادجيكتيف بوسيسيف. مون اونكل.
جيتي شي مون اونكل، كنت عند امي. جيتي شي ما طونط، كنت عند خالتي. جيتي شي مي بارون، كنت عند ابوي. جيتي شي مون فخير، كنت عند اخي. جيتي شي ما سور، كنت عند اختي. يعني تقدر دير بزاف ديال الجمل بطبيعه الحال من جمله واحده. اتفقنا؟ هذا هو الاهميه اللي عندي في هذا الشيء. ندوزو لا تخوازيام فراز. اين انت الان؟ الان أين أنت الآن؟ فينك دابا؟ فينك دابا؟ أين أنت الآن؟ إلا لاحظتوا أين ديجا درناها ديما تدخل لكم واحد الحاجة وباش تبقاو تعاودوها في نفس بحال أسوا ديك المرة. اتفقنا؟ عاوتاني دابا عندنا أين. أين أنت الآن؟ أين هي بطبيعة الحال و أنت الآن. 30 ثانية نحاولوا نديرو التصحيح إن شاء الله. أين أنت الآن؟ أين أنت الآن؟ فوالا نحاولوا نديرو التصحيح. أين أنت؟ أين و هنا أنت. هنا عاوتاني لو فيرب إتر مي فاش في البريزون، حيت دابا تنهضر لك على دابا الآن. هنا تنقولو جو سوي tu es، tu es ou tu es، ولا تنقلبوها ou es-tu. اتفقنا؟ نقدروا نقولو ou tu es الآن maintenant. maintenant فوالا. ولا هذه نقدروا نديروا لها où es-tu، l'inversion sujet où es-tu maintenant. اتفقنا؟ تتمنى الفكره تكون واضحه. هنا انت يعني لو فيرب être في البريزون، حيت دابا تنهضرك على الان. انا في العمل. انا في العمل. انا في العمل. عندكم 30 ثانيه. انا في العمل. ديما لو فيرب اللي تسولني هو اللي تنجاوب به. تسولني بلو فيرب اتر غادي نجاوب بلو فيرب اتر. تسولني في لو فيرب اتر في البريزون غادي نجاوب بلو فيرب اتر في البريزون. يعني كون ذكي كون ذكي، راه هادشي خصو غير شويه ديال التركيز باش تفهم. اين انت الان؟ انا في العمل. عندكم 30 ثانيه كي قلت لكم. هادشي راه ساهل دابا، تنحاولوا مره صعيب مره ساهل مره صعيب مره ساهل باش تحاولوا تمشيو معنا في الريتم اللي هو هذا. الوغ نحاولوا نجاوبوا عليه. انا جو سوي في العمل. جو سوي او ترافاي. عرفنا نقول لك جو سوي ا لو ترافاي ا بلس لو شنو تساوي لو او ترافاي. اتفقنا؟ جو سوي او ترافاي. حاولوا تقيدوا. غادي ندوزو لا كاتريام فراز. أين ستكون غدا صباحا؟ أين ستكون غدا صباحا؟ هنايا ستكون يعني الكينونة، ولكن فوقاش؟ واش دابا؟ نو، خاصك انت تركز وعارف. أين ستكون غدا صباحا؟ عندكم 30 ثانية. أين ستكون غدا صباحا؟ عندكم 30 ثانية. بارفي، نديرو التصحيح. أين هي او ستكون. هنا لو فيرب اتر فاش في الفيتور. برافو اللي قال الفيتور، اللي يعرف الفيتور راه برافو. حيت ستكون عاد غادي تكون. هانتوما الا قلت لك دابا راه البريزون، كنت راه لامبارفي. اتفقنا؟ ولا درت راه هادي نورمالمون باسي كومبوزي. غادي ندير ولا غادي نكون هنا الفيتور. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا على هادي. و هنا نقدروا نكتبوها بجوج ديال الطرق. هنا نقدروا نقولوا او tu seras demain اللي هي غدا matin اللي هي صباحا. ou tu seras demain matin. نقدروا نقولوا ou tu vas être. هنا قلنا باننا نقدروا نستعملوا لو فيرب الي تنخليوه في البريزون، تزيدوا حداه لانفينيتيف ديال لو فيرب باش هذاك لو فيرب تيتابليكا عليه الفيتور بروش. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اللي هي ou tu vas être يعني لو فيرب être لو فيرب انا ستكون، حيت هذا المستقبل. كاين هذه القاعده يعني اللي كتب هذه ولا هذه بجوج مصحاف. ou tu seras demain matin ou tu vas être demain matin يعني اللي كتبهم مصحاف. أين ستكون غدا صباحا؟ سأكون في المنزل. سأكون في المنزل. اتفقنا؟ حاولوا عندكم 30 ثانية. سأكون عاوتاني هنا راه باينة فينا زمان. راه قلت لكم ديما الزمان اللي تيتسولك هو اللي تتجاوب به، ما تجيبش تفلسفش كيف تنقولوا. الزمان اللي يسولك فيه سولك في البريزون جاوبو في البريزون، سولك لامبارفي سولك في الفيتور جاوبو في سولك باسي كومبوزي جاوبو بهذا. باش ما سولك جاوبو تفلسي فراه غير يخرج عليكم وغادي تخليك الثاني. سأكون في المنزل. برافو. الوغ نحاولوا نجاوب. جو
كاينين جوج طرق نقدر نقولو جو سوغي اتفقنا جو سوغي ا لا ميزون je serai à la maison ou bien نقدر نقولو je vais être je vais être le verbe être زدنا حداه le verbe aller présent ياك plus infinitif اللي هو le verbe être. شنو تابليكا لي يعني لو فيرب être في المستقبل، يعني هادو غير قواعد خصكم ولا قوالب خصكم تعرفوهم وتبداو تتجاوبوا. الوغ où tu seras demain matin? Je serai à la maison. Où étais-tu hier? J'étais chez mon oncle. Où tu es maintenant? Je suis au travail. Alors ce sont des phrases اللي هما simple mais خصك تركز ومن الجمله كل جمله نقدر نردها عشرات الجمل. يعني انا ماشي راه العبره كيف تنقولوا العبره ماشي غادي نعطيك جمله تحفظها، نون خصني نعلمك جمله كيفاش ديرها باش تبدا تبدلها، باش تولي كابابل انك تبدلها تو سامبلومون تقدر تعبر اي موقف كنتي ديال التواصل. تنتمنى الفكره تكون بانتكم، خليو لي شحال جبتوهم الجمله، تنتمنى انكم تكونوا جبتوهم بالاستصحاح، تنتمنى الصراحه انكم تكونوا جبتوهم بالاستصحاح. وما تنساوش تخليو دي لايك ولا لي جيم اي اوسي تبارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم مع لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم، ولا تنديروا واحد ليفور باش كلكم تستافدوا غراتويتمون. مي نتوما عاوتاني الريكومبونس اللي تقدروا ديروه هو انكم تبارطاجيو لا فيديو، تخليو دي كومونتير، تخليو دي جيم باش يطلع في سيجيستون نشوفوا بزاف ديال الناس ويستافدوا كيف غادي تستافدوا نتوما ان شاء الله لا محاله. كان معكم محمد زينتي، الامل نلقاكم في الفيديو الجاي، وفي الدور الجاي تنقول لكم السلام عليكم.